ديما في ليكزارسيس 1 باش ندوزو لي فورم تريغونوميتريك كاملين خصنا نديرو لو ماكسيموم ديال لي زيكزامبل. باش نشوفوا عفاك هاد ليكزامبل اللي هو زاد 4 خصنا نتفقوا على واحد القضيه، كاينين شي خاصيات اللي هما دي بروبريتي خصنا نعرفوهم بالنسبه للموديل اللي هو المعيار، بالنسبه للارغيمون اللي هو العمده، وعاد لي فورم اكسبونونسيال اللي هو الشكل الاسي كيف اتفقنا. الموديل ديال ا فوا بي عندنا الحق نقولوا موديل دو ا فوا الموديل دو بي. الموديل دو ا سور بي هو الموديل دو ا سور الموديل دو بي. الموديل ديال ا على بيسونس ان ايكال الموديل دو ا لو تو على بيسونس ان. المعيار ا فوا بي، المعيار ديال ا في المعيار ديال بي. المعيار ا على بي كيساوي المعيار ا على المعيار ديال بي. المعيار ديال ا اس ان هو المعيار ديال ا الكل اس ان. ملي كنقولوا ارغيمون كيف اتفقنا هو العمده، ارغيمون ا فوا بي كونغرو اللي هي تقايس ولا توافق ارغيمون ا فوا ارغيمون ا بلس ارغيمون دو بي موديلو دو بي يعني بترديد دو بي. دونك غتولي باللغه العربيه كنقولوا ارغيمون ا فوا بي تقايس ولا توافق ارغيمون ا زائد الارغيمون دو بي بترديد دو بي. فرنسيه كنقولوا موديلو دو بي. ارغيمون ا سور بي كونغرو ارغيمون ا موا ارغيمون دو بي موديلو دو بي. ارغيمون 1 سور ا كونغرو موا ارغيمون دو ا. ملي كنقولوا ارغيمون ديال ا على بيسونس ان بالنسبه ليا هذا واحد لو نومبر اللي هو اشنا هو هاد ان هذا خص يكون ابارتونون ا ان. دونك يقدر يكون اشنو؟ يقدر يكون 0 ولا 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4 اكسيتيرا. دونك ارغيمون ديال اش؟ ديال ا على بيسونس ان. ملي كناخذوا هنايا ارغيمون ا على بيسونس ان كننزلوها كتولي ان ارغيمون دو ا موديلو دو بي. دونك نتفقوا على واحد المساله، هاد لي بروبريتي اللي كنقولوهم ملي كيتفكر الالات مزيان. الا كنتي عافاك غادي تعقل على هاد الحوايج انا معاك ماشي اشكال. بالنسبه لهنا شحال من واحد كيشوف هادو كيتخلع، الله يخليكم عندنا واحد الاشكال فاش كنعطيو للناس هاد القواعد هادو كيتخلعوا. مي بغيت نفهم واحد المساله، فاش كتكونوا كديروا دي كالكول ديالاش في الفيزيك باغ اكزومبل كتكون عندك 2 فوا 10 على بيسونس 4 كنديروا فوا كنديروا باغ اكزومبل 7 فوا 10 على بيسونس 3. اشنو كنديروا؟ كنظن واقيلا كنديروا 2 فوا 7 كتولي عندي هي 2 فوا 7 فوا 10 على بيسونس وكنديروا 4 بلس 3. دونك الله يخليك بالنسبه لهاد الحويجات حنا راه واضحين كنعرفوا ليهم. كنظن واقيلا هادشي اللي كاين هنا. الا شفتي باللي هاد هادي اللي هنايا الا شتيها كوم 10 راه صافي سا مارش. دونك هذا بالنسبه ليا لا باز وهذا بويسونس وهذا واحد الكويفيسيون. دونك الا قلنا ار 1 هنا قلنا 2 هنا قلنا هنا قلنا 10 الا قلنا اي تيتا 1 عندنا الحق نشوفوا 4. دونك بطبيعه الحال غير باش نقربوا لك المعلومه بطريقه مزيانه. دونك الانسان تيعرف هاد الحوايج، علاش ما يكونش عارف هذا؟ بطبيعه الحال راه ميم تروك. غادي نجيو غادي نقولوا باغ اكزومبل 7 فوا 10 على بيسونس 5 سور غادي نديروا 3 فوا 10 على بيسونس 2. اش غندير؟ كنديروا 7 سور 3 فوا 10 على بيسونس 5 موان 2. دونك هادشي كنا كنعرفوه بكل صراحه. دونك بالنسبه لهنا كنعرفوا باللي اش 1 سور 2 فوا 10 على بيسونس 4. شنو غادي تقول؟ غتقول هي 1 سور 2 فوا 10 على بيسونس موان 4. كتلقى هذه هي هذه وكتلقى هذه هي هذه وهذا راه بيسونس. ملي كتشوف ار اكسبونونسيال اي تيتا لو تو على بيسونس ان هاد ان كتولي هنا بيسونس وهذا راه كيتضرب في اي تيتا حيت هذا سو فورم دو بيسونس هذا من جهه. دونك راه هادشي اللي هنا راه هو هذا بطبيعه الحال. خصنا غير نكونوا واضحين وصراحه مع بعضياتنا. نحيدو هذا نكملوا ليكزارسيس ديالنا. واخا نكملوا دابا. بالنسبه لينا هاد الحويجات هادو اللي قلناهم هنا فاش غينفعونا؟ بالنسبه لهنا الا بغينا لا فورم تريغونوميتريك ديال هذه كل واحد ورايه. كاين اللي غيقول لي غنديفلوبي يعني غنشر غيقادها باش يلقى لا فورم الجبريك. لا فورم الجبريك اللي هو سو فورم دو ا بلس اي بي يقدر ينشر ويلقى ا بلس اي بي لا فورم الجبريك اللي هي الشكل الجبري. كنقولوا ليه انت حر، ولكن الله يخليكم راه كاين محسن. علاش؟ ملي كنقولوا زد 4 ايغال دونك موان راسين دو 3 بلس اي راسين دو 3 فاكتور موان راسين دو 5 موان اي راسين دو 15. كنظن واقيلا هذا راه هو زد 2 وهذا يمكن الى زد 3. الا قلنا زد 2 زد 2 هذه لا فورم اكسبونونسيال ديالها اللي هي اشنا هي؟ الا قلنا الموديل دو زد 2 غادي نقولوا راسين دو 6. الا قلنا لارغيمون زد 2 غادي نقولوا 3 بي سور 4. الا قلنا الموديل دو زد 3 2 راسين دو 5. الا قلنا ارغيمون زد 3 غادي نقولوا 4 بي سور 3 وحنا غاديين. دونك غادي نمشيو غادي نديروا دو ميثود. غادي نشوفوا دو ميثود باش نفهموا شنو واقع. باغ اكزومبل نبداو هنا موان راسين دو 3 بلس اي راسين دو 3. كنعرف بلي هي زد 2. لا فورم اكسبونونسيال ديالنا شنو هو لا راسين دو 6 فوا اكسبونونسيال ديالاش ديال اي 3 بي سور 4. غادي نديرو فوا حيت هنا فاكتور هنايا فوا
هذه راه هي شنو هي زد 3 غتولي عندي شحال هي 2 راسين دو 5 فوا اكسبونونسيال دو اي 4 بي سور 3. دونك الا شفنا هادو باللي هما دي ريغل ديال بويسونس غنلقى راسي مرتاح. باغ اكزومبل غادي نضرب راسين دو 6 فوا 2 راسين دو 5 غنلقى راسي مرتاح، غادي تعطيني هي 2 راسين دو 30. بطبيعة الحال الكالكول غندير فوا اكسبونونسيال دو اي، هادو سو فورم دو بويسونس، غادي ندير لا سوم حيت عندي برودوي كندير لا سوم ديالاش ديال بويسونس، غادي تولي I 3P sur 4 plus I 4P sur 3. Donc il est dans la factorisation BI غنلقى راسي مرتاح، غتولي عندي هنا هي 3P sur 4 هنا غتولي هنا 4P sur 3. دونك سا مارش. كندير ايغال كتولي عندي 2 راسين دو 30 فوا اكسبونونسيال دو اي، الا حسبنا هذه غنلقاوها هي 25 بي سور 12. هذه كتسمى لا فورم اكسبونونسيال. مي حنا بغينا لا فورم تريغونوميتريك، شنو غادي ندير؟ الموديل اللي هو المعيار اللي هو 2 راسين دو 30 فاكتور، غتولي عندي كوسينوس ديالاش ديال 25 بي سور 12 بلس غادي نديرو اي غناخدو سينوس ديالاش ديال 25 بي سور 12. لا فورم تريغونوميتريك هذه دابا بروميير ميثود. نقدروا الله يخليكم تشوفوا دوزيام ميثود. دوزيام ميثود اش كتقول؟ ملي كنقولوا دوزيام ميثود شنو كنبغيو نعرفوا؟ كنبغيو نشوفوا عفاك دي بروبريتي ديالاش ديال الموديول ولا ارغيمون. باغ اكزومبل ملي كنشوفوا هنا زد 4 غادي نقولوا بلي هي موان راسين دو 3 بلس اي راسين دو 3 فاكتور موان راسين دو 5 موان اي لا راسين دو 15. اول ما كنشوف هذا شنو كنلاحظ بلي هاد زد 4 هادي ايغال برودوي ديالاش ديال دو نومبر ديجا في. Par exemple, moins racine de 3 plus I racine de 3 ها هي. بالنسبة لي هذه هي زد 3. دونك أول ما كنكتب كنمشيو كناخدو هذه راه هي زد 2، عندي الحق نكتب زد 2 فوا هذه شكون هي؟ راه هي زد 3، دونك عندي الحق نقول زد 3 ونوقف. دابا نمشيو إلا شي واحد فينا بغى الموديول دو زد 4 كنقولوا ليه ايغال الموديول دو زد 2 فوا سمحوا لي كنقولوا فوا زد 3. عندي هنا برودوي في الموديول شنو عندي الحق؟ عندي الحق ندير سيباراسيون، حيت سيباراسيون في الموديول عندها الحق فاش؟ عندي الحق دو فوا في سيباراسيون. عندي الحق نسيباري الا كان برودوي، الا كان برودوي كنسيباري، عندي الحق نسيباري الا كان اش؟ فراكسيون. وبطبيعه الحال هادشي كنا كنعرفوه، هذوك لي بروبريتي اللي كانوا ديال لي فالور ابسولي اللي هما الخاصيات ديال القيمه المطلقه. القيمه المطلقه راه هي هذه اللي كنشوف فيها، داكشي اللي كنت كنديرو في القيمه المطلقه راه هو هذا، كيف قلنا الاخوان راه هما لي فالور ابسولي. الا كنتي فاهم لي فالور ابسولي كيفاش كنخدموا بها راه غتفهم الموديول. دونك دابا حنا عندنا اشنو؟ عندنا الموديول ديال زد 2 فوا زد 3 ايغال غتولي الموديول دو زد 2 فوا الموديول ديال زد 3. دونك نوقف هنا. قلنا الموديول دو زد 2 اجيو نفهموا واش واقع. زد 2 ايغال هذا اش كيتسمى؟ الموديول ديال من؟ ديال زد 2. وحنا نيت باغي الموديول ديال زد 2. هذا شنو كيتسمى؟ الموديول ديال زد 3 وراه حنا راه باغيين الموديول ديال زد 3. دونك دابا صا مارش اش قلنا؟ الموديول ديال زد 2 اللي هو المعيار ديال زد 2. زد 2 كعدد كواحد نومبر كومبلكس، هذا بالنسبه لي سي ان نومبر كومبلكس. الموديول ديالو راسين دو 6 كنغومبلاسي باش بلا راسين دو 6 كندير فوا. الموديول ديال زد 3 المعيار ديال زد 3 هي 2 راسين دو 5 غنديرو 2 راسين دو 5 هذه فوا الاخرى غتولي عندي 2 راسين دو 30. دونك مزيان مشينا شنو غادي ناخذ؟ غادي نمشيو غادي ناخذ ثاني لارغيمون. الا شي واحد فينا بغى لارغيمون دو زد 4 دونك حنا قلنا لارغيمون هو العمده. ارغيمون ديال زد 4 كنمشيو كنديرو كونغوي كتولي عندي شحال هي ارغيمون ديالاش ديال زد 1 فوا كنديرو زد 2 موديلو دو بي ترديد دو بي كندير كونغرو شحال عندي الحق. دونك دابا الا كنتي فاهم لا ريغل ديال الالان غنقول لك بحال غتولي الان ا فوا بي. دونك راه هنا كنقولوا ارغيمون حاولوا تولفوا لارغيمون. ارغيمون زد 1 فوا زد 2 دونك هي ارغيمون ديالاش ديال زد 1 بلس لارغيمون ديالاش ديال زد 2. دونك دابا مزيان موديلو دو بي. دونك بلاتي نديرو بوز. ملي كنهضر كنقول ارغيمون زد 1 الا قلنا ارغيمون سمحوا لي سمحوا لي هنا راه عندي زد 2 هنا زد 3 هنا غادي ناخذوا زد 2 وهنا اش غناخذوا زد 3.
اسمحوا لي ملي كنقولوا ارغيمون زد 2 بلس لارغيمون ديال اش ديال زد 3 قلنا زد 2 قلنا عفاك الغاسين دو 6 هو الموديل والارغيمون زد 2 هو 3 بي سور 4 الا قلنا زد 3 عنده موديل سميتو 2 راسين دو 5 والارغيمون دو زد 3 هو 4 بي سور 3 دونك سا مارش غادي نمشيو غادي نديرو هنا كونغرو الا قلنا ارغيمون زد 2 ارغيمون زد 2 اللي هو العمده ديالو هو 3 بي سور 4 عندي الحق ندير 3 بي سور 4 قال لي بلس ها هي بلس دونك ملي كنقولوا ارغيمون ديالاش ديال زد 3 زد 3 شحال هي 4 بي سور 3 كنديروا موديلو دو بي الا حسبناها كنكونوا سالينا وغنلقاو 25 بي سور 3 بي سور 12 موديل دو بي دونك دابا سا مارش دونك دابا ردوا البال قلنا الموديل زد 4 هو 2 راسين دو 30 قلنا لارغيمون زد 4 هو 25 بي سور 12 وفين هي لا فورم تريغونوميتريك كنظن واقيلا ملي كتهضر على زد 4 قلتي كتعرف الموديل راه هو 2 راسين دو 3 غادي نديرو 2 راسين دو 30 باردون فاكتور غادي نمشيو غادي ناخدو لارغيمون هو 25 بي سور 12 دونك غادي نمشيو غادي نقولو كوس وغناخدو 25 بي سور 12 وغتولي عندي بلس اي غناخدو سينوس ديالاش ديال 25 بي سور 12 وهذه كتسمى لا فورم تريغونوميتريك كيف العاده